يلا اصبغ اصبغ يا اخوي مصطفى. باع اليوم صبغنا الوياله، صبغ هذا الحراري مضبوط. شوف الويل، شوفوا هنا باع الفرق. والله ما مغشوش. هذا اصلي مال الشركة. وياكم الكابتن مصطفى، كابتن قاعة الحديد. خرقتنا الريحة ضفرنا كيمياوي. هذا ترى السبراي يختلف، مو نفس كل السبرايات يعني هذا الاعتيادية. مو نفس مالتك. هذا السبراي خاص بس للعوائل. هذا منا هذا مصطفى. صبغ وياله مال طيبة، حتى لا تريدون نسوي لكم وياها البيض.